نشاط تطوير مهني. واليوم سأكون مساعد للبروفيسور هولي في إدارة هذه الجلسة. الهدف من هذه الجلسة هو مناقشة أهم الموضوعات المتعلقة بالإرشاد المهني وتطبيقاتها في التدريب التقني والمهني، وأيضا في خارج هذا أو في نطاق التعليم بشكل عام. حقيقة كنا نتناقش مع دكتور هولي، هو الآن حيجي لأنه بس راح يجيب اللابتوب حقه. كنا نتناقش عن طبيعة إدارة هذه الجلسة. الهدف حتى نكون أمامنا إحنا وين رايحين، الهدف هو أن نتعلم من بعضنا البعض. إحنا متأكدين إنه هذا المجال ما زال ناشئ في كل مكان في العالم العربي أو في دول الخليج، وما زلنا نخطو يعني أو نحبو في بداياته. في دول تقدمت أكثر من دول، في قضايا معينة نضجت أكثر من قضايا أخرى في دول مختلفة. فهي فرصة لمناقشة الخبرات وتداولها حتى نستفيد من بعضنا البعض. فكان في اقتراح أنه نتداول بعض الموضوعات أو نقسم بعض الموضوعات بين بعضنا البعض، ويصير في نقاشات ما بين كل 2 أو 3، يمكن مكان ما يمكن مهيأ لهذا أو لا. وبعد يعني نقعد مثلا 3 ساعة يصير في نقاش شخصي أو ما بين كل 2 3، وبعدين نسمع نسمع منكم بحيث أن نجمع كل الآراء. وفي اقتراح آخر أن نطرح قضية وراء الأخرى، ونسمع من بعض في نقاش مفتوح في حسب كل قضية بقضيتها. فالآن الأمرين مفتوحين للاختيار. تأذن لي دكتور ياسر، طبعا هذه الورشة نرحب فيها زملائنا اللي وصلوا من دول الخليج، من كل من قطر وعمان والكويت والبحرين والإمارات العربية المتحدة. هذه الورشة هي مؤتمر بحد ذاته، ولكن المؤسسة رغبت في آخر التشطيبات النهائية لعقد المؤتمر للتوجيه المهني أن يكون هناك اندماج بين المؤتمر التقني الثامن ومؤتمر التوجيه المهني على مستوى الخليج العربي. فنكرر الترحيب بزملائنا الكرام. وهذه الورشة هي مهمة جدا وغاية في الأهمية، لأن سيخرج أولا هي ورشة مغلقة، ثانيا سيخرج منها توصيات هامة بعد هذه الورشة تعنى بالتوجيه المهني. فنسأل الله عز وجل أن يوفقنا أن نكون بإذن الله عز وجل قائدين ورائدين في مجال التوجيه المهني، في مجال التوصيات القوية القابلة للتنفيذ التي سوف تكون بعد هذه الورشة المباركة. شكرا دكتور. شكرا يا أخي، الله يعافيك. طيب احنا خلينا نركز على عدة أمور يعني ثوابت نناقشها في هذا المكان. أول شيء النقاش مفتوح، احنا نوقن إنه ما في حد يعرف أكثر من الثاني. الشيء الثاني مشاركة الخبرة وقصص النجاح أو حتى قصص الفشل راح يساعد كثير، وهذا سبيل للتعلم مهم. والأمر الثالث إنه ودنا نسمع من دول مختلفة حتى نتعلم بعضنا البعض، وأيضا يجب أن نخرج بتوصيات يمكن تطبيقها بعد كل هذا النقاش. فهي هذه المحددات في هذا اللقاء السريع. وكما ذكر الأخ سلطان إنه هو لقاء مغلق فقط، يعني كل الموجودين، احنا هنعمل تعارف الآن، كل الموجودين هم لهم اهتمام بشكل أو بآخر بالإرشاد المهني. طيب خلينا قبل ما نصوت على الاختيار ما بين الاختيارين اللي طرحتهم، خلينا نعمل تعارف سريع. كل أخ يذكر الاسم ومكان العمل والدولة التي أتى منها. السلام عليكم. أخوكم أيوب أحمد المنصور، مشرف عام توجيه والإرشاد في وزارة التعليم، إدارة الإرشاد المهني والتعليمي في الوزارة. دكتور محمد الثقفي، جامعة ثانية العرب الأمنية، مهتم جانب التدريب عموما وتخصص علم الاجتماعات في التقرير ماجستير الدكتوراه. السلام عليكم، اخوكم عيسى العسيري، توجيه المهني والتنسيق الوظيفي في كلية التقنية الجديدة. محمود زريلي، كلية التقنية، شؤون الخريجين. حياك الله. مهندس سلطان بن عبد العزيز الصنيع، مدير إدارة التدريب التعاوني وتنسيق الوظيفي والإرشاد المهني في الكلية التقنية في الرياض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طارق السيد، صندوق تنمية الموارد البشرية، مسؤول عن محفظة التدريب والإرشاد المهني المتعلقة في جميع الأحداث المتعلقة في إطلاق الزميل. ناقص عادل الزكري، صندوق تنمية الموارد البشرية،
بسم الله الرحمن الرحيم. اخوكم محمد عبد الله المراغي، دولة قطر، وزارة التعليم والتعليم العالي. مهندس طارق يوسف العميري، انا مدير عام الهيئة العامة للتعليم والتطبيق والتدريب دولة الكويت. يا اهلا وسهلا. محمد مسلم المهري، مدير إدارة التعليم في الأمانة العامة للاستعمار. يا اهلا وسهلا. أخوكم علي المرزوقي من دولة الإمارات العربية المتحدة، رئيس مهارات الإمارات من المركز الوظيفي للتعليم والتدريب التقني. يا اهلا وسهلا. طلال الشمري، الأمانة العامة لمجلس التعاون، رئيس قسم التعليم الفني والتقني. يا اهلا وسهلا. خالد الحمود، المؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني، مشرف عام التوجيه والإرشاد ومهتم بالتوجيه المهني. يا اهلا وسهلا. اخوكم احمد بن ابراهيم البرز، المؤسسه العامه للتدريب التقني، مشرف توجيه وارشاد. السلام عليكم. اخوكم عبد الله بن دهيش، الكلية التقنية بالدمام، مشرف توجيه وارشاد ومشرف التنسيق الوظيفي. يا اهلا وسهلا. اخوكم عبد العزيز الرويسان، عضو توجيه وارشاد في الكليه التقنيه بالدمام. يا اهلا وسهلا. أخوكم الدكتور عياش بن عبد الله المزي، تخصصية التوجيه والإرشاد النفسي والتربوي، تخصصية دقيق الإرشاد المهني، رئيس وحدة التوجيه والإرشاد بالكلية التقنية بتبوك. يا اهلا وسهلا. اخوكم نافس هلي، المؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني، توجيه المهني. اخوكم عبد المجيد الشيلان، المؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني، مشرف تنسيق وظيفي وتوجيه مهني. اخوكم يزيد عبد الله العوشن، مدير إدارة الأنشطة ورعاية الموهوبين في المؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني. موفق هذا الرضوان، إدارة عامة للمدربين، مؤسسة عامة للتدريب التقني والمهني. اخوكم شعبان الحربي، مدير إدارة التوجيه والإرشاد بالمؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني. مساعد الرئيس مدير مركز التوجيه المهني بالكلية التقنية بالدمام. أخوكم عبد الله الحسن، رئيس مركز التوجيه المهني والتنسيق الوظيفي بمكتب التدريب التقني بالمدينة المنورة. حياكم. This is just a quick introduction about the career, and we were talking about talking about different issues and experiences. Okay. Right. Okay. So I'm sorry I have to just rush and get my presentation. It looks like we're not going to be able to get it onto the screen anyway, so probably less essential. But what I was planning to do today was talk a bit about what career guidance is, and then to think about how we might move it forward in your countries, and sort of understand a bit more about the international evidence that really supports it. And so I suppose what I think of, and what I was just trying to say in the previous session is that there is a lot of research and a lot of evidence that supports us to think about how career guidance is best organised. Should I move around there? It might be better so I see everyone a bit more easily. Is somebody already here? No, but all right. Okay. Yeah, so I think there's quite a lot of evidence that we can use in terms of career guidance to inform what we do in different countries, particularly countries that are setting up systems, relatively new systems. But I think one of the things I'd also be keen to say is that there's no purpose in just trying to copy what's worked in another country, because you will need to think about how it fits into your countries. And so international evidence is useful, but it's not the rules. You don't have to do what it says. You can think about how to best use it. So that's really what I was going to try and do, and hopefully we'll. I mean, if people have got questions as we go along, if you just ask questions, but I'll also kind of be asking some questions of you. And what I thought we might do in a minute is just to gather some questions that people want to cover in the session. Excuse me, let me ask about their understanding of the language. في أحد عنده مشكلة في اللغة الإنجليزية؟ نحتاج ترجمة. طيب ما أدري، إحنا ما في ترجمة فورية. ما أعتقد، لا، بس ممكن ننقل.
طيب معناها أنا كل شوي راح أترجم اللي يتكلم عنه. There's a problem in the language, so you give me some time to translate. So you get to translate? Yeah. Okay. So if after 3-4 minutes, then you stop and I will translate. Okay. Okay. So بدأ البروفيسور هولي يتكلم عن إنه يمكن نفس الكلام اللي بدينا فيه، إنه هي الجلسة حتكون لمناقشة قضايا مختلفة في الإرشاد المهني وجمع بعض الخبرات، مع التأكيد إنه كل دولة لها خصوصية في عمليات الإرشاد المهني اللي هي تقوم فيها. Okay. So what I'd like to start by doing is just talking a bit about what I see how I understand career guidance. And I said some of this in the previous session, but I see career as being about the individual and their relationship with the world, and particularly about their relationship with learning and work. And so when we're thinking about career, if that's our first concept, when we're thinking about career, we're not just thinking about a job, finding a job. We're thinking about how an individual moves through their life, working with learning and work. So that's our kind of first concept, I think. Yeah. So يعني كان يعني يتكلم الدكتور بروفيسور هولي إنه بداية راح نتكلم إيش معنى الكارير أو معنى كارير الإرشاد المهني، وتكلم إنه المهنة هي أصلاً ليست فقط مجرد إنك تلاقي عمل زي ما ذكر قبل شوي في المحاضرة، ليس فقط إنك تجد عمل، وإنما هي علاقة الشخص مع التعليم مع طبيعة العمل، فيأخذها بمنظور أوسع من مجرد إن أنا أجد عمل إلى علاقته مع الكون أو مع العالم بشكل أوسع يعني. So there are formats. It's not just face-to-face career counselling, but it can also include online services, telephone services, and so on. So it's a wide range of interventions to support individuals' careers. الإرشاد المهني هو مجموعة العمليات أو الإجراءات اللي يساعد فيها الشخص على إدارة مهنته، وهي ليست مجرد كما يعني ورد في التعريف منظمة التعاون الاقتصادي، ليس مجرد إنه حصول الإنسان على عمل، وإنما كل العمليات اللي تحدث في أي وقت من حياة الإنسان باختلاف الفورمات أو طرق أداء الخدمة هذه. Then I'll probably put some more content in, and then any that we haven't covered, we can come back to. So let us take one question, give some content about it, then take other experience of others about the same question. Okay, so just because we have some people. Do you have a presentation or just open question, open discussions? Well, I do have some presentations, but it's good. بس هي تشوف الطريقة هذه كويسة، خلي الناس تعطيك أسئلة هو حيتعلق عليها كل سؤال. ما في مشكلة. تبغى هو الآن الطريقة يعني the way we are talking about, you know, take question from people, talk about it, then. Because we have people from Qatar, from Oman, from Dubai, so we can collect more experience. Yeah. I mean, I have seen this presentation. It was sent to Sultan. Yeah, that's right. Yeah. They sent this presentation. أنا حاسس هذه مفيدة للناس أكثر من إنه يتكلم من presentation. لا بس لو يكون presentation معروف. The problem is we can't show the presentation. Yes. It's the big أنا ما حنستقبل أسئلة يعني. لا. But it's fine. We can do it as questions, and then we'll make sure we cover all the same questions. How we can start career guidance from surface. Yeah. That's big problem because we receive the student from intermediate school, from secondary school on. How we can complete this story? Yeah. How we can make in situations. Is everybody here? Are they all from the vet system? No. No. Some of them from education system. Okay. Some of them.
Some of them لا في They from can answer education. for our questions. Yes. So some of them from HRDF, you know HRDF? Yeah. HRDF. There are two people from HRDF, and some from universities, and some from VET. Most of them from VET. Okay. Yeah. All right, well, let's. Yeah. I mean if you طيب عندك Primary. طيب شفنا البرزنتيشن وين الوصلة حقك شفنا اياها. So if you have some slides you want to show based on their questions, it's good to show them some slides. Yeah, it won't plug in over there. We can give you the flipper. So if you want to. No, but the projector. Yeah, he will manage. He will manage that. Hasn't got a connector that will fit into mine. Let us see if they can manage. It's HDMI. Sorry? HDMI or mini HDMI. I think this is the mini HDMI. Mini HDMI. Oh no, HDMI. No, it is HDMI. No. So let us see if they have HDMI. No, this is not HDMI. No, there. This is USB. Huh? This is USB. Your connection will be from there. This is mini HDMI. Right. Okay. Not from there. From this. I doubt they have this. This is regular USB. This is what you collect. Oh yeah. Okay. Yeah. It seems new laptop. Yeah. It's new for you. Yeah. Well, no, yeah. I've had it for a little while. I doubt they will find a connection for it. It's not common here. If you want, let us see if he got. I have an HDMI. If he got one for HDMI, so you can transfer. If you are not happy with the presentation, I prefer the first one, what we have mentioned before. Yeah, no, I'm happy to do it like that. That's fine. Yeah. Let's. Should we take some questions? I'll give them a little bit longer. 2-3 minutes more. You a career counsellor? Yeah, career counsellor. Actually, I have a private company. This is part-time. I'm doing something else, but we're starting to transfer my... Do you have many HDMI? No, sir. HDMI? أنا لا only VGA. عندهم many HDMI. هذا فندق محترم ما عنده HDMI. They haven't any new technology. هو مشكلته مو HDMI. VGA only sir. ولا VGA؟ ما في. ما نقدر. ليش؟ VGA. اللي وصله هو الكمبيوتر ما يوصل. لأنه VGA اللي هي الدبابيس هذه. أيوة. الآن كل الكمبيوترات انتهت. هي كذا اللي هي HDMI اللي هي ما هو HDMI. هو يقول ما عنده. HDMI. You don't have VGA لأنه إحنا كلنا يا HDMI هو عنده ميني HDMI هذه آخر حاجة. أحدث شيء. وهو قاعدين كل شوي قاعدين يغيروا الجماعة عشان يبيعوا لك الوصلات حقتها. ما يوصل. باختصار إنه ما يوصل. Okay. So let us collect many questions or question by question. I think probably might. I don't know, because they probably will see some of them are similar. So if we collect six questions. Yeah. Perhaps if we ask whether anybody else has got any sort of similar or related questions. Yeah. طيب نبدأ يا شباب. خلينا نجمع شوية أسئلة. شوية أسئلة أو قضايا حابين نناقشها وبعدين حناخذها واحد حيتكلم عنها الدكتور هولي وبعدها راح نسمع أي اكسبيرينس أي خبرات إضافية في نفس القضية. وإذا خلص يقفل عشان تفضل يا أخي. إيه تفضل. اللي يقدر يتكلم إنجليزي يتكلم إنجليزي، اللي ما يقدر يتكلم إنجليزي أنا راح أترجم. في إشكالية تواجهنا صراحة الطالب بعد التخرج. هذه الفترة تقريبا المرحلة خطيرة خاصة أن الكليات ما تدرس لغات إلا اللغة العربية أغلب الكليات. السوق طلبات السوق تطلب اللغة الإنجليزية. ثم الطالب يصبح في توه. يتكلم عن طالب التقنية ولا طالب الجامعة؟ لا التقنية.
ودي هذا ينسحب على الجامعات. The challenge of people who has graduated from VET or from university, then they don't have English language, good English language, and the market is asking for English language. طيب نسمع سؤال ثاني أو قضية ثانية. كيف يوافق الطالب أو المتدرب يوفق بين مهاراته وميوله وبين احتياجات السوق؟ هذا واحد. بين مهاراته وميوله وبين احتياجات السوق. قصدك في اختيار برنامج تدريبي في التعليم ولا في السوق؟ في مسار حياته. في مسار حياته. يعني قد تكون احتياجات السوق يعني تختلف عن مهارات ميول الشخص. نعم. How to integrate between my interest and my skills and the market requirement? Or some people have the skills that market doesn't need, so how to manage? طيب نسمع سؤال آخر أو قضية أخرى. تفضل يا أخي. أيوة. عفوا. وضعنا بعض المقترحات. يعني أول شيء خطة إرشادية مهنية لجميع المراحل، ابتدائي متوسط ثانوي جامعي، ويراعى فيها مراحل النمو المهني. أيضا كذلك تصميم برامج إرشادية مهنية تطبيقية لاكتشاف المهارات، القدرات، الميول. أيضا كذلك مساعدة الفرد في اختيار المهنة وربطها بسوق العمل. وكذلك أيضا مساعدة الفرد في التكيف مع المهنة إذا اختار المهنة، خاصة في المرحلة الجامعية، كيف يتكيف مع هذه المهنة. كيف قصدك مرحلة الجامعية؟ إذا مرحلة الجامعية إذا اختار التخصص كيف يعمل التكيف مع المهنة، كيف يتكيف مع المهنة. بعد التخرج من الجامعة؟ لا هو خلاص اختار التخصص في المرحلة الجامعية، يعني من أهداف المرحلة الجامعية في الإرشاد المهني هو التكيف مع المهنة. خلاص اختار منه كيف يتكيف معه. قصدك بعد ما يتخرج من الجامعة؟ خلاص هو تخرج من التخصص، كيف يتكيف مع المهنة بعد التخرج. طيب معلش خليني أوقف هنا عشان نسمع قضايا ثانية وأرجع لك بعدين. أنا راح أحولها لسؤال معلش ما مقترح، لأنه إحنا نبغى أن نعرف إنه كيف نصمم برامج إرشاد مهني لمختلف المراحل العمرية. So how to design a program, career guidance program for all education levels, from primary school to intermediate. And the second question, how to help students to adapt with their career after graduation. تفضل. السلام عليكم. أنا ودي أسأل الدكتور، هو يدرس في الجامعة أكيد صح ولا لا؟ إيش الآلية اللي يستخدمونها في اختيار التخصص في طلاب الدراسة؟ هل يستخدمون مثلا برنامج محدد ولا الطالب هو اللي يختار؟ كيف بعدين هل يقدر يغير ما غير؟ التحديات هذه الشغلات. So what's the mechanism of choosing college major in your place in your university, and how can changing from college major to another one? تفضل. الحقيقة هناك عدة تساؤلات. أولاً إحنا عرفنا أن التوجيه المهني بعض الدراسات يبدأ من مرحلة الطفولة ومن مرحلة بداية الحياة، وبعض يقول لك من 7 سنوات. فهذه الفئة العمرية المحددة لبداية التوجيه المهني أو بداية التعامل مع الطالب أو الطفل، فنبي بداية المرحلة العمرية. أيضاً هل هناك الآن في الاختبارات الميول بعض الأحيان تعطينا اختيارين في التخصصات، هل الاختبارات تحدد قياس اختبارات دقيقة معينة أو تخصص دقيق معين؟ أيضا عندنا أفضل جهة تميزت بالتوجيه المهني وما هو الشيء قصد وين في عالميا؟ طيب خلينا ناخذ الثلاثة هذه وبعدين نرجع بعدها. So the question, when we should start career guidance, from which age? Is it from 7 age or? The second question is, what's the best organization for career guidance in the world? And the third question is, is there any psychometric test who give very accurate college major for someone? So this guy, he should go for one college major, not many college major as usual. So you know the psychometric test can give you many choices. He's asking, there is psychometric test who can give you only one choice. So be more accurate. طيب نسمع آخر واحد. بالنسبة للسؤال الأول، ما هي أفضل مقاييس التوجيه المهني المستخدمة؟ أن ما
النماذج العالمية المستخدمة في هذا المجال؟ وثانيا ما هي أفضل التجارب في ربط مسارات الطالب بالمهن؟ هل التجربة الإنجليزية تعتبر هي الوحيدة المطبقة؟ ما أدري إيش هي التجربة الإنجليزية؟ اللي هي المسارات أن الطالب يحدد مسار من ثاني ثانوي تقريبا أو أولى ثانوي. فهل هذا الكلام يعني صحيح أو مو صحيح؟ قصدك إنه هل صحيح إنه في بريطانيا يطبق هذا الشيء إنه واحد يحدد من أول ثانوي أو ثاني ثانوي؟ أوكي. Who is asking about the best psychometric test and career guidance? And is it true that in UK that there is that they choose the career from second grade or in secondary school? So in the first grade or second grade in the secondary school they will choose their whole career. Okay. Okay. Right. So we can. Should we come back? All right. So I think a good place to start is to say what career guidance doesn't do, because I think people expect a lot of us if we're involved in career guidance, and I think one of the things that we're about is trying to help people to realise their dreams and to do what they want to do, but that doesn't mean we can always do that. And I think we should be honest with people, and we should accept that sometimes the thing you want to do, either there's no one who will pay you to do it, or you aren't ready to do it yet. And I think one of the things that career guidance is about actually is helping people to understand the reality of the world that they're in. بداية جيدة إنه نبدأ نقول إيش التوجيه المهني اللي ما يقدر يسويه التوجيه المهني، إيش اللي ما يقدر يسويه. فهو يتكلم إنه ميزة التوجيه المهني إنه هو يساعد الناس أن تحقق أحلامها وتشتغل في الشيء اللي هم يستمتعوا فيه أو يحلموا فيه، لكن لازم يكون واقعيين ولازم نكون قادرين نقول للناس إنه ترى قد تكون أحلامك هذا ما في أحد يدفع لك راتب عليها أو غير منطقية أو الآن أنت مانك جاهز لها. فدائما يكون منطقي، يعني احنا نساعد الناس ان تحقق احلامها، لكن ايضا لازم نكون في لحظه ما واقعيين عشان نقول انه هذا غير ممكن او قد ما تستطيع او يعني قد ما يكون يعني واقعي انك تفكر بالطريقه هذه. And I think that's important because when we're thinking about what our skills are as career guidance professionals, one set of skills are about our understanding of individual psychology. What do people want? How do they come to those decisions? How do they make decisions, and so on? But another set of skills are about our understanding of the systems and about our understandings of the labour market. And it's only when we put those two together that you get career guidance, because otherwise you can talk to people endlessly about what they want, what they dream of, and what they want to do, and whether they're dreaming of the right things, but there's that doesn't work if those opportunities aren't out there. So in terms of when we start to think about how we make this into a system, we have to recognise that we need people in that system who both know about how people think, but also know about what's going on in the economy and the education system. يعني عندنا جانبين من أو نمطين من المهارات. المهارة اللي عند المرشد المهني في معرفة السيكولوجي حقة الواحد، ميوله وقدراته وتركيبته الشخصية، والمهارة الثانية هو معرفة السوق والنظام والاقتصاد، بالضبط إيش الموجود من يعني هذا الماركت، سوق العمل إيش وضعه، إيش الموجود وغير موجود. لما تحط الاثنين مع بعض صار عندنا شيء اسمه إرشاد مهني. لما يكون عندك، لأنه أنت ممكن تتكلم بشكل لا نهائي عن ميول الشخص وأحلامه وكيف يحققها، لكن إذا توقفت عند هنا فأنت ما سويت توجيه مهني. لازم تضع أيضا في نفس الوقت هل السوق يسمح بهذا، هل إذا يعني يكون عندك فهم عميق لهذا الموضوع حتى تستطيع توجه أو تقدم توجيه مهني حقيقي. And I think this is why people asked about psychometric tests or career assessments, and I think one of the reasons why I think they're valuable. I think they're very useful career assessments, and there are lots of career assessments that you can use. But ultimately, they're only as good as the opportunities that are available to somebody. And so, I don't believe that it's possible to build a career assessment that will predict what somebody will do.
I think it's helpful to build a career assessment that can help somebody to think about what they might do. And I think that's important, because sometimes people think that when we're doing a test with them, that we're sort of magicians who can predict their future. And that's not what, I don't think that's what career assessments are doing. I think what career assessments are doing is giving you some, as an individual, giving you some useful information about what possibilities might be appropriate for you. ويعني حديثنا عن انه دائما الناس تفكر ايش هو ميولها واحلامها وكذا، هذا يخلي الناس او المرشدين دائما يسالوا عن الاختبارات المهنيه واختبارات النفسيه، وهل تستطيع فعلا تحديد الميول او المهنه المناسبه او التخصص المناسب. والصحيح انه لا يوجد اختبار مهني يستطيع تحديد ايش الميول الخاص فيك او المهنه الخاصه فيه او المناسب للعميل. ويتوقع العميل بشكل سحري انه احنا بعد ما ينتهي الاختبار حنقول له خلاص انت هذا يناسبك توكل على الله. انما هي وسيله للتفكير ايش الخيارات المتاحه، وسيله كمعلومات للشخص او للمرشد كيف يفكر في مستقبله المهني. يعني يمكن هذا رد على السؤال انه هل في مقياس يقدر يحدد بشكل واضح انه خيار واحد وهذا غير ممكن وغير ولا هو منطقي انه يكون موجود. And that's why I think it's important for us to talk about building career guidance programs rather than just tests. So tests are part of a program, but a program is something which people should experience throughout certainly their participation in the education system. And I think it should start very young. Somebody asked the question about when should we start it. I mean, I think actually as soon as children go to school, they should be hearing about jobs that people do. They should be hearing about the fact that some older people go to college or university. They should be perhaps meeting somebody who's a policeman or an office worker or does a construction worker. And that's not, when in a young age, that's not about getting people to choose a career. What it's about is increasing their awareness of the labour market and the occupational options that are out there. And it doesn't have to be described to them as career guidance at that point, but I think it's important that we start very early. And that's the beginning of our career guidance program, is in primary school, getting young people, children, to learn about the way the world works and what jobs people do. يعني هي الفكرة أنه ليست مجرد بناء اختبار، وإنما بناء برنامج كامل للإرشاد المهني، اللي هو الاختبار جزء مهم وجزء مفيد من هذا البرنامج. لكن التفكير ما لازم يكون فقط أن نبني اختبار، وإنما نبني برنامج هو الاختبار جزء منه. وبالنسبة لبداية الفترة أو متى يبدأ الإرشاد المهني، يبدأ من مجرد الطالب أو الطفل يذهب المدرسة، ولازم وقتها يسمع عن المهن المختلفة، سواء بوليس، سواء رجل شرطة أو عامل بناء أو سكرتير في مكتب. يبدأ يسمع هو إيش يقابلهم، يسمع إيش يشتغلوا. وما لازم يعني ليس من الضرورة أن تكون ضمن إطار إرشاد مهني، يعني ما نقول والله الآن إحنا قاعدين نسوي إرشاد مهني، هي بس توسيع آفاق للأطفال عن المهن الموجودة في السوق. And so that then takes us on to the question about how we design career guidance programs. And I think one of the things that's important for that, as with any kind of learning, is that we need to think about what we're trying to get people to learn. And the frameworks that we usually use to do this are often called career management skills frameworks. So essentially it's a list of things that we want people to know that are outcomes of career guidance. So they might be things like, I understand the jobs that are available in my country. I understand what courses are available to me. I understand how I would go about researching and finding out about careers information. I know what my strengths and weaknesses are, and so on. So the first thing we do when we design a career guidance program is we make decisions about what it is we want people to learn, and then we make that list. And if we can do that, then from that's the beginnings of how we then design that program. يعني الخطوة الأولى في تصميم برنامج إرشاد مهني هو أن نحدد الأشياء اللي لازم يتعلمها
العميل أو الطالب من هذا البرنامج، سواء كان يتعلم نقاط قوته وضعفه، إيش البرامج التعليمية المتاحة، إيش المهن المتاحة. حط قائمة فيها بهذه إيش الأشياء اللي لازم يتعلمها خلال البرنامج اللي أنت اللي قاعد تصممه، ومن ثم واحد ممكن ينطلق يصمم هذا البرنامج أو يعد المحتوى حقه. يعني هذه البداية أي برنامج. يمكن واحد من الأسئلة والنقطة طرحها سلطان، الناس دائما تفكر كيف نبدأ، وين نقطة البداية. حط قائمة بالأشياء اللي لازم تتوقع أن العميل يحتاجها أو ودك يتعلمها، وابدأ طور البرنامج على هذا الأساس. And one of the career management skills that's often talked about as a key one is the ability to adapt. So, and so Mark Savikas talks about career adaptability as being a key outcome of career guidance. And what that means is, in terms of those questions that were about how do I help someone to choose and align their skills to what the labour market offers, it's about saying that you start and you find a job that you can find, you find a job that you can get. But then once you're in that job, the job might change and you might need to change in order to, so you might need to go back and learn new skills. But equally, you may be able to change the job, because once your boss sees that you're good at something, they may give you more of that to do. And so you actually may be able to turn your job more into what you want. And these are skills that we should be talking about with young people. We should be saying, how are you going to adapt when things change, when the things you want to happen don't work out, but also how are you going to try and adapt to the situations you find yourself in so that they're more the way that you want them. What's the name of the scientist? So his name's Mark Savikas. Mark Savikas. يعني كان إنه واحدة من المهارات الأساسية لازم نعلمها الطلاب هو القدرة على التكيف أو التكيف المهني. بمعنى الشرح اللي ذكره الدكتور ماركس فيجس، إنك أنت شوف أي وظيفة، ابدأ بأي وظيفة، وبعدها من البداية تستطيع أنك أنت تكتشف إيش الوظيفة المناسبة لك، إيش الخطوة الجاي. نفس رئيسك لما يكتشف عندك نقاط قوة حيعطيك وظيفة مناسبة لنقاط القوة. بلحظة معينة ممكن تغير. المهم هذه كلها تعتمد على قدرتنا على إكساب الطلاب مهارة التكيف المهني. وهذا الشيء قاعدين نشوفه إنه كل واحد يمكن منا بدأ بمهنة معينة، بعد فترة اكتشف إنه هذه ما هي مناسبة، يروح على مهنة أخرى أو برنامج تعليمي آخر، يرجع للجامعة يدرس. فهي يركز على المهارة هذه اللي هي قدرة على التكيف في اختيار المهنة والتنقل بين المهن. So I think the first, when we're designing programs, the first thing we need to have is objectives for the program. Do you want to transfer it to my laptop? So yeah. في سؤال هنا. So the first thing. تكيف المهنة. ايش الفائده من التوجيه المهني اذا الانسان هو بيجرب وهو بيكيف من نفسه؟ سؤال كويس. What's the usefulness of career guidance if you are talking about career adaptability? So why you should need career guidance if we want just to ask people to try and find their job? Okay. So I think that's a really important question, because what it gets to is that career guidance, as it's understood internationally, is not just about choice making. It's not just about choosing a university, choosing a job. It's about giving young people the skills to be successful. Firstly, to get those jobs, but then to be successful in those jobs as well. And if we think about some of the things that we heard this morning about, well, the world of work's changing, we've got new technologies, we've got environmental challenges, we've got the idea that anyone can predict what you're going to do. I mean, you may be able to predict what someone's going to do next year, but the idea that you can predict what they're going to do in 5 years is very unlikely, I think. So what we can help people do is we can get them started, we can help them to get their first job, make a good decision at the beginning, but equally important is we need to develop their skills and abilities to then make their way on that journey. And that's about giving them career management skills, helping them to be more adaptable and so on.
يعني هي الفكرة إنه مو بس الإرشاد المهني مو بس إيش المهنة المناسبة لك. هي الإرشاد المهني شيء مختلف عن مجرد تحديد المهنة المناسبة. الإرشاد المهني عن كل عمليات النجاح في حياتك المهنية فيما بعد. أنت تساعد الواحد يأخذ أي مهنة أو يأخذ المهنة المناسبة خلال قرار يعني خلال قرار منطقي، وبعدها تساعده كيف ينجح في هذه المهنة يعني خلال طوال حياته المهنية مع kind of changes that can help to predict the environmental changes and technology changes. Yes, so labour market changes, environmental, technology. لأنه هذه مهارات مطلوبة، لأنه احنا شايفين إنه في تغيرات تقنية، في تغيرات في البيئة، في الاقتصاد، في سوق العمل. لما تكون تملك الطالب القدرة على إنه يطور مهنته وينجح فيها، حيتغلب على يعني مع التغيرات اللي قاعد تحصل بشكل مستمر. And this is about actually, it's moving from an idea where we say what a career guidance professional is like a doctor, where you say, I don't know what I want to do, and you go to see the doctor and they cure you and make you well again. And increasingly we're saying, well, that's not a good comparison. And so actually what we're saying is a career guidance professional is like a teacher or a trainer. There's somebody who gives you skills, who gives you support, who gives you ability, who helps you, and then you have greater capacity to manage your career once you've interacted with them. That's I think how we're trying to sort of shift from one idea of what a career guidance professional is to this kind of more learning focused idea. يعني هي الفكرة إنه تحويل طريقة تفكيرنا من تشبيه المرشد المهني على أنه زي الطبيب اللي يعالج ويرجع كل شيء تمام، إلى التفكير هذا التفكير غير صحيح. التفكير الصحيح هو أن المرشد المهني زي المعلم، زي المدرب اللي يملكك مهارات، يعلمك، يقدم لك الدعم، وبحيث أنك أنت تواصل لإدارة مهنتك أو إدارة حياتك المهنية، وليس أنه يعطيك وصفات جاهزة زي ما يسوي الطبيب عشان تنجح في مهنته. هذا ما عاد التفكير، هذا ما عاد منطقي ولا عاد يجيب نتائج. اللي يجيب نتائج انه المرشد المهني يملك العميل سواء كان طالب او غيره المهارات لاداره حياته المهنيه، ويقدم له الدعم والالهام وحتى يستطيع ينجح في هذا الامر. So I think if we think about how we build career guidance programs, our first thing is we need to decide what people need to learn, career management skills. And we have lots of examples of those that we can use. In Saudi, they've developed one, but in other countries, there's also career management skills frameworks. So we can, in terms of what we want people to learn, we should devise it for our own countries, but there's lots of ideas that we can borrow from other countries. So yeah. يعني يتكلم there is a framework for each country in Saudi. يعني في عندنا إطار عمل في المملكة العربية السعودية طورته صندوق الموارد البشرية في إدارة المهنة أو مهارات التوجيه المهني في المملكة، وأيضا في كل دولة طورت هذا النظام أو هذا الإطار العمل. فهذا يساعد الواحد إنه كيف يفكر بطريقة مساعدته للعميل في الإرشاد المهني. So what do we want to develop? What do we want people to learn? We then need to work out who can do it. So who is the person who helps to teach them these things? And then we need to work out how can we do it. And so if we think about the person, we need some kind of, if we want to think about how we can move things forward in your organisations, we need to identify someone as a leader who can lead career guidance. But then we also probably need somebody who's a trained professional who can actually do it, who can be operationally make it happen. إذا إحنا أول شيء تذكر بدأنا إنه الخطوة الأولى إنك تضع قائمة بالأشياء اللي أنت ودك تعلمها للعميل. الخطوة الثانية إنه نحدد الشخص اللي حيقوم بهذه العملية أو يقود هذه العملية كمرشد مهني. مو ضروري يكون مرشد مهني، إنما شخص حيكون يعني يدير هذه العملية، وبعدها ننتقل إلى كيف نستطيع نقوم بهذه العملية أو نقدمها يعني حتى وانت قاعد تمشي في بناء برنامج الارشاد المهني والتوجيه. يتكلم عن الفريم ورك ولا التن كومبتنسز؟ ما ادري
So let me just talk about this. So in terms of the professional, so if we're thinking about what should a career guidance professional be able to do? Sorry, yeah. If we're thinking about what should a career guidance professional be able to do? I think when we're looking to identify someone, then we've built a framework in Europe, which is sometimes called the NICE framework, which is a framework of career guidance competencies. And what it says is that our career guidance professional needs to be able to do quite a few things quite well, because it's quite a broad job. So they need to be able to use information, they need to be able to work as an educator, they need to be able to work as a counsellor, one-to-one work. And then we've got these two other areas which we describe as the first one being social systems intervener. So they need to be able to notice when things aren't going well and advise, for example, the university that the guidance you're giving out is not clear. And then the final one is that they need to actually be capable to manage programs. So the person who's operationalising career guidance needs to be able to manage people and projects and programs. So that gives us a kind of framework for what we're looking for when we're putting someone in charge of career guidance within our organisations. Is it competencies or people who can do different professions? Yeah. Okay, so that's a good point actually. That we let me translate this because what do you mean by social system developer? So the social systems developer is about kind of noticing where the system doesn't work very well and talking not only to the young person but also to the people responsible for the system. So third party quality manager or something like well, it might be to say to the university that the guidance they're giving is not clear. That kind of thing. هنا في الرسمة هذه في إطار العمل الأوروبي اللي يسموه نايس، إطار العمل اسمه نايس فريمورك، يتكلم عن 6 وظائف أو 6 مهن قد يقوم بها الإرشاد المهني أو قائم عليها الإرشاد المهني، اللي هو بداية من الكارير كونسلر الموجه المهني اللي يجلس وجها لوجه مع العميل، إلى المسؤول عن المعلومات المهنية، إلى المعلم المهني اللي هو الكارير إديوكيتور، والمسؤول عن يعني يراقب عملية إرشاد المهني هل هي ماشية كويس ولا لا، بالإضافة مدير البرنامج. يعني وكأنه الإرشاد المهني قائم على 6 وظائف هذا أو 6 أشخاص كل واحد يقوم بوظيفته. وأنا كان سؤالي إنه هل كل شخص يعني لازم يكون عندي في البرنامج 6 كل واحد قاعد يقوم بهذه الوظيفة، ولا هو شخص واحد يقوم بكل هذه الوظائف؟ في سؤال عنها هذه مهمة يا أخوي. يعني Sorry? Is it about program? Yes. So this is really about the person. So what I'm arguing is that in order to deliver a good career guidance program, you need a professional who's capable of doing that. And what this gives us is an idea of what that professional should be able to do. So we need to know what we want people to learn. We need to know we need to have a professional who's capable of delivering it, and then we need some activities to do with people to get them to learn. So this is the 5 professionals who can work in the career guidance system. Yeah. So one of the questions is whether this is 5 people or whether this is one person who can do all of these things. When this was conceived, it was thought of as we would train people up to master's level, and they should actually be able to do all of these things. But in fact, it is possible to separate them and say, well, actually, we have different jobs here, and we could have people who specialise in each of them. But the point is, if you're going to deliver career guidance, these are things you need to have happen. احنا يا جماعه عشان بس نمشي على التسلسل اللي قاعدين نتكلم فيه، قلنا اول شيء حطينا قائمه بالاشياء اللي لازم العميل يتعلمها، بعدين حنحدد الخطوه الثانيه، حنحدد من هو سيقوم بالارشاد المهني. ولما تكلمنا عن من سيقوم بالارشاد المهني، في الواقع عندنا 5 وظائف، قد يكون كل شخص يعني كل وظيفه يقوم بها شخص، طبعا اذا كنت محظوظ وما ادري اذا كان في احد يقدر يسويها هذه ولا لا، لكن انه يكون عندك 5 كل واحد يقوم بوظيفه من هذه الوظائف،
أو أنه شخص واحد يقوم بهذه الخمسة مع بعض. يعني هذا يعتمد طبعا على النظام وعلى المحتوى. فهم سؤال the main difference between career counselor and career educator. Yeah, what's the difference between career? So career counsellor is a one-to-one interaction normally. So when we are doing counselling, we're usually working with one person. We're talking to them often in quite a lot of depth about their experience, and we're giving them advice. Now we may use a career assessment as part of that, so we may use an instrument like a psychometric test, and then have a discussion around that, and it's very personalised, and because of that it's very valuable to have one-to-one career counselling, because it's all about you and thinking about you, but it also takes a lot of time and it's expensive, and there are also other things that we can do, whereas careers education tends to work in a group, perhaps a classroom. It might be have a link to other curriculum areas, and what we're doing is teaching people skills there that will be useful for a whole class of people. Yeah. So that's the different, and so they're two different types of skills that we would need. يعني كان السؤال إيش الفرق بين الكارير كونسلر اللي هو المرشد المهني وما بين الكارير إديوكيشن اللي هو المعلم المهني. المرشد المهني هو الشخص اللي يقوم بإرشاد شخص لشخص، ويقوم يعني يدخل بعمق مع هذا الشخص، يسوي له اختبارات أو مقاييس عفوا، ويتكلم عنه شخصيا. طبعا هذه ميزتها إنه فعلا يكون مفيدة جدا للشخص لكنها مكلفة. والكارير إديوكيتر هو الشخص اللي يقدم المهارات التوجيه المهني وإدارة المهنة لمجموعة من الناس، ويعلمهم سواء ضمن المنهج التعليمي أو خارج المنهج التعليمي، فبيكون طبعا أقل تكلفة وأوسع بنقل المعلومات أو المهارات، طبعا يكون أقل فائدة للموجودين باعتبار أنه للمجموعة. طيب أنا معلش إحنا حنتيح فرصة للأسئلة إذا كان في سؤال في نفس الموضوع. ملاحظة نعم. النموذج هذا تم تطويره عن طريق HRDF. HRDF لا هذا عالمي. لا هذا فريم ورك أوروبي اسمه نايس، مشهور اسمه نايس فريم ورك. واللي طوروه HRDF. لا HRDF ما تكلموا HRDF، يمكن طارق صححني. احنا عندنا بالنسبه للكارير جايدنس اللي نسميه كارير بروفيشنال. الان احنا شغالين على انه ما هي المهارات اللي طلبها بروفيشنالي في موضوع تطبيق الكارير جايدنس. لا طارق في HRDF طورت فريم ورك للعاملين في الإرشاد المهني. نتكلم عن اللي هو الستاندرد. الان عندنا اللي هو الستاندرد طبعا هو شبه انتهى، بس باللغه الانجليزيه ما بعد شغالين على ترجمه اللغه العربيه. يشمل من ضمنه اللي هو الاطار العام فريم ورك. ايوه الاطار العام في تطبيق عشان تقول الارشاد في تطبق اللي هو الارشاد المهني من خلال اللي هو المختلف areas، اما يكون مطبق في المدارس او يكون مطبق للباحثين العامه، لانه في عده اشياء مختلفه مستويات اي في تطبيق المساله. نعم. على فكره انا سالت اول شيء اللي هو هل هذه الارياز واحد يقوم فيها ولا هي مختلفه في التنفيذ؟ لان كل واحده منها بكره بتكون لها تدريبها المختلف تطبيقات مختلفه جدا. زي مثلا الكارير انفورميشن هل هو يعتمد فقط على الشخص اللي عنده كارير انفورميشن نفسه كشخص، او يكون بكره عندي اداه ويب سايت بورتال انكلودينج اول اللي هو اشياء متعلقه بالكارير. يعني كان الإجابة كانت إنه تقدر يكون عندك واحد متخصص بكل حاجة. So we're discussing about the same issue, that if each one has the same, the system has profession for each one, or can be educated for all in one man. And what I would say on that is that in different places in the world, it's organised in different ways, and there's no right or wrong way particularly. But I think what is useful to think about is what jobs need to be done in your organisation in order to help the learners that you're working with
to understand the world and understand what it is that they want to achieve with their lives, really. And well, if you can work out those jobs, then you can work out how you can start to establish a career guidance centre or to deliver that sort of activity. يعني في أنماط مختلفة في العالم في إداء الخدمة بهذا الشكل، سواء كان بمنفرد كل واحد لوحده أو كلهم يدرب الشخص على كل المهارات هذه، فيعتمد على ما احتياجك الشخصي أو تقديرك والحاجة وين، وبعدها بعدها تقرر أنه أنت حتحتاج واحد لكل وظيفة من هذه الوظائف أو شخص يقوم بكل الوظائف هذه. إيه بس خلص الأسئلة. Have you finished these questions? Well, yeah, there's a couple of points that I haven't covered. So one was about international organisations. I think I could probably say a bit more about career guidance programs as well. But shall I just quickly deal with the international organisations, because that's quite straightforward, really. I think there's two main international organisations that you should probably be aware of. And the first is called the International Association of Educational and Vocational Guidance. And that's an organisation, professional organisation of people who are career guidance professionals. So that is certainly an organisation you should be aware of. There's another one which I have some slides on, which was so the other one that I would highlight, which depending on what roles you're in, is the International Centre for Career Development and Public Policy. And this is more of a strategic organisation for people who are interested in systems and public policy, so for government and higher level people. And their website, which I've put up here, is a very useful resource for evidence and so on career guidance. But I wanted to just highlight an event that's happening. Oh, well, so these are recommendations. So let me see. I see it from my screen. I can't read standing around. هو يتكلم انه في منظمتين اساسيتين في الارشاد المهني لازم الواحد يكون عارف عنهم. المنظمه الاولى هذه اللي قبل شوي اللي هي مختصه بالببليك بوليسي، اللي هو السياسات العامه ومساعده الحكومات والمؤسسات الكبرى في تطوير نظم الارشاد المهني. والمؤسسه الاولى اللي هي مؤسسه ايضا مشهوره، المؤسسه العالميه في التعليم والتطوير المهني، اللي هي تعتبر زي مؤسسه مهنيه او تجمع العاملين والمتخصصين في الارشاد المهني. So the International Centre for Career Development and Public Policy holds an event every 2 years, which is the same. Yeah, which is called a symposium. And the last one, which was in America, the recommendations for the development of career guidance systems, and this is sort of recommended to all countries, was that, and it echoes a lot of things we've been talking about so far, was that countries should attend to both the supply and demand sides of the labour market. So both what people want and what the labour market wants from them. That they need to be involved in the development of career management skills. And the third point was actually that they need to reflect labour market realities, which in many countries were very demanding at that point, and prepare people for entrepreneurship and also the informal economy, so that people may not be able to find a job, but that they may need to create a job as well. And so career guidance should also be about encouraging entrepreneurship. And then our final point was that actually if we're going to have career guidance systems, that they need to be appropriately resourced, because this work requires staff, as we've just talked about. It requires having good websites, having good information, and so on. So that was the top level recommendations from the International Centre for Career Development and Public Policy in the last meeting that we held. اللي اتكلم عن التوصيات اللي خرجت فيها اللقاء للمنظمة المؤسسة العالمية للتطوير المهني والسياسات العامة. كان الاجتماع كان في أمريكا في 2015، وكان يتكلم عن هذه التوصيات المذكورة هنا على الشاشة. يتكلم عن إنه يكون الكارير كونسلينج سيستم أو نظام التعليم الإرشاد المهني يكون يعني يستوعب إيش، يكون عارفين
العاملين في النظام التوجيه المهني ايش احتياج السوق، قادرين على تطوير مهارات إدارة المهنة، يكونوا قادرين على تطوير مهارات ريادة الأعمال. إذا أنت ما حصلت عمل أنت يفترض أنك تنشئ عمل. فأيضا هذا ضمن التوصيات أنه المرشدين المهنيين يكون عندهم قدرة على توجيه العملاء أو الطلاب أو الخريجين في ريادة الأعمال، وأيضا يكون عندهم فهم واضح وواقعي لسوق العمل ومتطلباته. So the next meeting of this group, the International Centre for Career Development and Public Policy, is happening in Korea in June 2017. And one of the things that I would suggest is if in your countries you're involved in developing a new system, then it would be very valuable, I think, for you to attend that. And so if people are interested in attending the symposium in 2017, then if you contact me or take a card and email me, I'll link you up to the organisers in Korea, because I think, there were people from Saudi who came to the 2015 one. I think people might have come from the United Arab Emirates as well, but certainly not all of the countries that are represented here were represented at that. So I advise people to come really. يعني نتكلم عن انه الاجتماع القادم لنفس المؤسسه هذه حيكون في كوريا في شهر 6 2017، واي واحد عنده اهتمام بانشاء نظام التدريب الارشاد المهني في بلده يكون يحب يحضر هذا الاجتماع، يتواصل مع اخ سلطان عشان يعني يربطوا مع منظمين الاجتماع عشان يضمن او يسهل حضوره لهذا الاجتماع. حيكون في كوريا في شهر 6 2017. اي واحد يحب يحضر هو يساعدك انك تسجل في يا اخي معزوم دائما يا اخي مفتوحه. Finish the questions. I thought it might be worth giving you a couple of examples of the kinds of things that people do and I'll take some examples from the vet sector in terms of delivering career guidance programs. So in a lot of European countries, it's very common for vet colleges to have a career guidance staff at the point at which people are applying or first entering the college. So when you're choosing a course in the college, you also get to have a career guidance interview or come to a career guidance program. So that will be one activity that's very common in vet colleges. الآن سيعطينا بعض الأمثلة عن تطبيقات الإرشاد المهني في التعليم التقني والمهني وفي الدول الأوروبية. وأول خدمة مشهورة ومعروفة عندنا كلنا في الإرشاد المهني هو مساعدة الطالب على اختيار التخصص أو البرنامج التدريبي اللي هو حيبدأ. Another activity that would be quite common would be within the curriculum. So if we're teaching someone to be an engineer or an electrician, to make sure that you involve some actual current employers in the teaching of that. So it's not just theoretical, it's practical, but the employers and the working people are also in a position to talk to the students about how you might get into the kinds of jobs that they're currently doing. So bringing the employer to the college? Yes. الوظيفة الثانية يتكلم عنها في الإرشاد المهني هو مساعدة الطلاب في أثناء دراستهم على فهم سوق العمل، وعادة يكون بدعوة المؤسسات للحضور للكلية والحديث مع الطلاب كيف يستطيعوا يحصلوا على وظيفة في هذا المجال وكيف يطوروا أنفسهم. And then another sort of common activity would be to arrange work experience placements for vocational students to spend time in an organisation that specialises in what they're being trained in. And the reason for that is both to give them practical experience which informs their vocational learning,
but also to give them a real connection to the labour market, so that they have worked, they know other people who are working people, and so that when they then go to graduate the programme, they've got an initial entry point to the labour market. So to find a placement to spend some time or just visiting? No, well, both actually, but ideally actually doing some work, some actual placement work. But visiting and watching can be useful as well. يعني الوظيفة الثالثة نتكلم عنها في الإرشاد المهني في الكليات التقنية هي إنه يبحث المرشد المهني على فرص للطلاب أو المتدربين عشان يزوروا أو يقضوا بعض الوقت في المؤسسات أو في المهن المختلفة. يعني قريب من الكوآب، بس أنا سألته هي في زيارة ولا كوآب 3 أشهر عادة، في يمكن أقصر من كذا، بس عشان يشوف إيش اللي قاعد يصير في المهنة هذه، لأن مشكلة الكوآب مرة واحدة في مكان واحد. أنت تبغى كمرشد مهني تعطيه فرصة إنه يتعرض لأكثر من شركة وأكثر من خبرة، فقد تكون 3 أشهر فترة طويلة، لكن كزيارات أو فترة قصيرة في أماكن مختلفة. What we've found in some of the research we've done is the more interaction you give young people with working people, the better the outcomes they get. We actually think there's a benefit to salary over the lifetime. We think there's a benefit to them finding work and so on. So ideally we have sort of sandwich course type approaches where we have very substantial amounts of work experience built into programs. But that's not always possible. And where it isn't, we should at least make sure they're meeting lots of employers. They're visiting sites where work is going on of the kind that they're interested in. And ideally that they're making connections, personal connections with people who work in the industries that they work in. And the person who organises and manages a lot of that is your career guidance professional who sits in the middle of the college and helps to broker some of these relationships. يعني التأكيد على النقطة إنه فعلا إنه المرشد المهني يرتب مثل هذه الزيارات، والنقطة الحقيقة المهمة اللي ذكرها إنه إحنا نشوف كثير زيارات، وإحنا نفسنا سوينا زيارات، لكنه تكون زيارات بس كذا الناس تتفرج إيش صاير. هو لا، يتكلم عن بناء علاقة شخصية أو علاقة يصير فيه تفاعل مع العاملين في هذه المؤسسات او هذا المصنع او لانه عاده احنا ناخذ المتدربين معنا وكذا نلفلفهم ونرجع الكليه، وهذا غير حقيقة ما هو مفيد اذا ما صار في علاقه شخصيه مع العاملين. والدراسات تذكرها انه كل ما كان في تفاعل بين الطلاب والمتدربين وبين العاملين في السوق او في المهنه او في المصنع، كل ما كانت النتائج افضل في حصولهم فيما بعد على العمل او دخلهم فيما بعد وهكذا. So another example of a career guidance type activity that people do in colleges is setting actual assessments that focus on career. So it may be that we've spent a term teaching the students about object-oriented programming or whatever it might be they're learning. And we should assess them about whether they have the skills to do the task that we've taught them. But we also might want to create an assessment where we ask them to do some research about where are these skills used in the world of work. What salaries do people earn? What qualifications are expected for the people who do those kinds of jobs? Which are the biggest businesses that employ people, and so on. So we take the thing that we're learning and we relate it to career, and we actually make the students assess them on their knowledge of that and find out whether they can set them a project to research that. So that would be another kind of activity that we can do. أيضا يمكن وصلنا للنشاط الخامس. النشاط الخامس إنه هو يذكر إنه إحنا لما نعلم مثلا البرمجة أو أي علم للطلاب دائما نختبرهم إنه هو فعلا أتقن البرمجة ولا ما أتقنها. لكنه الفكرة إنه الموجه المهني أو المرشد المهني يلعب دور في إنه هذه البرمجة أو هذه المهارة اللي أنت اكتسبتها كيف ممكن تربطها بسوق العمل، من هي الشركات اللي توظف في تحتاج هذه المهارة وتوظف عليها، كم الراتب، يعني التفاصيل اللي تربط ما بين المهارة اللي اكتسبها الطالب التقنية وسوق العمل. هذه وظيفة المرشد المهني، إنه يهتم
بتعليم الطلاب وإرشادهم ومساعدتهم إنه كيف يبحث عن هذه المعلومات اللي خاصة به، مو بس إحنا نتعلم المهارة لكن كيف يربط هذه المهارة في سوق العمل، وهل فعلا يحتاجها وكم عادة يدفعوا، ومين اللي المؤسسات اللي تطلب هذه المهارات. So what I've tried to suggest to you is that in your organisations you need to define what it is that you want young people to learn about their career. You need to identify some people to deliver that and train them appropriately. And then you need to devise some activities for young people to actually do. And they will be things like work experience, going for career counselling, having a lesson on labour market information, and so on. We can have a lot of activities over here. If we know what we're trying to teach and we've got somebody who's capable of teaching it, then we'll be able to solve this part relatively easily. إذا تذكروا إحنا أول شيء قلنا أول بداية في بإنشاء برنامج أو خدمة إرشاد مهني إنه نضع قائمة بالأشياء اللي نريد أن نعلمها للعميل أو للطلاب، ثم حددنا الشخص أو مجموعة الأشخاص اللي حيقوموا فيها. الخطوة الثالثة أن نحدد الأنشطة اللي سيقوم بها الطلاب عشان نعلمهم الشيء اللي إحنا اتفقنا أنه لازم نعلمهم إياه، سواء كان خبرة عملية، سواء كان زيارات، يعني معظم الكلام اللي قلناه قبل شوي كأنشطة نستطيع أن نطبقها بشكل عملي من أجل تحقيق الأهداف القائمة اللي وضعناها في بداية الحديث. فهي صار في 3 خطوات أمامنا صارت واضحة في إنشاء خدمات الإرشاد المهني. طيب الآن خلينا ناخذ تجارب. I think we have done this questions. أعتقد إنه غطينا معظم الأسئلة. إذا كان في أحد سؤاله حس إنه ما هو الإجابة ما هي كافية فممكن نرجع يسأل نفس السؤال. خلينا نسمع بعض التجارب من نقاش وتجارب وآراء فيما دار حديث. بس ما حنفتح موضوعات جديدة، نخلص وبعدين نفتح جولة أخرى في الموضوعات. تفضل يا أخي. بالانجليزي ولا براحتك، شيء مريح لك. لو بالعربي احسن عشان الشباب بالعربي احسن. عرف اول شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. انا بشارككم بس تجربه دوله الامارات العربيه المتحده بما يخص الكارير كونسلنج للارشاد المهني. experience of Emirates United Arab Emirates experience. ما نتبع لوزارة التربية، لكن احنا ستاند الون، يعني ان كل المدارس التقنية والمدارس الثانوية التكنولوجية متواجدة تحت المظلة اللي نحن عندنا. فعندنا مدرستين، مدرسة تبتدي من الصف التاسع ل 12 ومدرسة تبتدي من الصف العاشر ل 12. في المدرستين نفسهم في كل مدرسة كارير كونسلنج سنتر في كل مدرسة. شغلة السنتر هذه ان الطلاب يقدرون دائما يجون عند الكارير كونسلر ويجلسون معهم ويستفسرون عن وظائف مستقبلية، عن شو الدراسات الجامعية الموجودة في دولة الإمارات، وأيضا يعني شو المجالات اللي هم يبغون يدرسون فيها. نظام التدريس عندنا هنا مهم جدا ان نبتدي من الثانويه نفسها، مش في الكليه، لان بدايه من الثانويه من الصف العاشر مهم جدا ان الطالب يعرف شو الاشياء المتواجده له ما بعد الثانويه. فشغله الكارير كونسلر في الصف العاشر جريد 10 مهمته انه يفهم الطلبه شو اللي متواجد له في الدولة فرص عمل. ليش؟ لأن نحن صف 11 جريد 11 في عندنا كلاسترز، في عندنا مش مسارات مش تخصصات، مسارات. عندنا مسارات صف 11 من ICT للإنجينيرينج للأبلايد إنجينيرينج للإنرجي اللي هو يسمونه لو قلت بالعربي لو قلت بالعربي الهندسة والطاقة ايه هندسة والطاقة والكمبيوتر، مجالات الكمبيوتر، وأيضا المجالات الطبية اللي هي مثل حق البنات أكثر شيء، هذه التمريض والرعاية الصحية وكذا.
فمهمة الكارير كونسلر مثل ما قلت الصف العاشر انه يخبر شو الاشياء وشو الاتجاهات وشو الاشياء الموجودة لها. صف 11 وطبعا الكارير كونسلر لانه لازم يكون لكل طالب عنده ملف. مهم لانه يتابع مع الطالب ملفه. في صف 11 المهمة عنده انه يلقى وظيفة اللي هو الانترنشيب لهم في فترة الإجازات. في الإجازات نحن عندنا في السنة في الإمارات عندنا 3 إجازات. في عندنا إجازة في الشتاء فترة الشتاء 3 أسابيع، وعندنا في الخريف 2 أسبوع، وعندنا في الصيف 5 أسابيع. الإجازات نحن غيرناها من دولة الإمارات صار نحن 3 سنوات. أوكي؟ 3 إجازات الطلبة بفترات يعني مش متتابعة في الصيف 2 شهرين، لا وزعناها. خلال الفترات هذه الكارير كونسلر لازم يلقى وظائف بما يخص الطلاب اللي هم جالسين يدرسون الصف 11. يعني إذا أنا الحين طالب جالس أدرس الطاقة فنلقى الشركات واندستري للطاقة، وبالتالي يقومون يشتغلون فيها شغل حقيقي مش بس زيارة، لا ما شغل وفيها ريبورت وفيها كل شيء. فهذه لصف 11 الشغلات الكارير كونسلر. صف 12 الكارير كونسلر اللي هو المرشد المهني وظيفته مهمة جدا، انه اول شيء يعلم الطالب كيف يعني يهيئ نفسه انه يعمل انترفيوز مقابلات شخصية، كيف يعمل له سيرة ذاتية، وايضا شو الجامعات اللي يبغى يختارها الحين. فهني يكون اختيار الجامعات مسبقا حق الطلاب قبل ما يتخرج ب6 شهور، لان الجامعات اللي في امريكا اقل شيء 6 شهور او اكثر من 6 شهور. من شهر واحد لازم تسوي ابلاي. اذا الجامعات اللي خارج الدوله سواء كنديه امريكيه بريطانيه يبونك انت لازم تقدم قبل، والجامعات اللي داخل الدوله الموجوده عندنا ايضا انت لازم تحدد المسار اللي تبغيها قبل 3 شهور من التخرج. فبالتالي شغله الكارير كونسلر صار في صف 12 انه يعني يوجه لنا خلاص انت تبغى تكون مهندس، تبغى تكون في الطيران، تبغى تكون في اي مكان، فانت تروح وتقدم على اللي تبغيه. حقيقه ان احنا الكارير كونسلر عندنا في دوله الامارات في لهم شهاده بكالوريوس في الكليات التقنيه، في شهاده للكارير كونسلر المرشد المهني. فالشخص اللي يشتغل عندنا لازم يكونون على الاقل حاصلين على هذه الشهاده. فبالتالي هذا الشيء مهم عشان الواحد يعرف كيف يتصرف معهم. الله يعطيك. انت الان تتكلم عن نظام التعليم العام ولا فقط نظام؟ انا اتكلم عن التعليم التقني والمهني. اذا هو يبدا من تاسع من في بعضهم تاسع وبعضهم 10. يبدا من طيب هو قبلها يكون في النظام التعليمي العام. هي قبل كان نظام تعليم عام. نفس المدرسه ولا ينقل مدرسه جديده؟ يلتحق لاختيار المدارس التكنولوجيا او مدارس الفنيه. طيب مين يساعده انه ينتقل هذه الانتقاله من التعليم العام؟ هذه نحن عندنا شعبه خاصه يقومون بزياره المدارس كلها الاعداديه فرق يعني، وانه يفهمونهم ان في تعليم تقني ومهني ومدارس تكنولوجيا. وحاليا صايره نحن اللي يدرسون زيارات طبعا دائما. حاليا صايره نحن عندنا تقريبا 15% من طلبه دوله الامارات بشكل عام يدرسون في التعليم التقني والمهني. اتكلم من الصف العاشر وفوقه. وهدفنا في سنه 2020 نوصل 30%. كل ما نحن تقدمنا في ان نزيد العدد التعليم التقني والمهني، كل ما نحن نقدر نقول ان نحن صرنا يعني دولتنا صارت لها اقتصاد معرفي حقيقي، لان مواطنينا هم اللي لازم يشتغلون في القطاعات هذه، القطاعات اللي هي ما بعد النفط. لان خلاص يعني شو يعني الطيران، الصناعات، السيمي كوندكتور، كل الامور اللي جايه المستقبليه، طاقه نوويه، كل هذه هي الصناعات اللي بتحدد وقفه الدوله امام الدول المصنعه. اي واحد عنده سؤال الحين فرصه نستفيد من تجربه سلطان. سؤال عن تجربه الامارات. في احد عنده سؤال عن تجربه الامارات؟ تفضل يا اخي. لو كلام الكريم ان قلت الاجازات الثلاث، هل التدريب فيها الانترنشيب في الشركات اجباري ام خياري للطالب؟ هي اجباري. نعم. يعني الطالب ما يتمتع باجازته؟ الطالب له حق انه يتمتع اجازه واحده من الاجازات، والصيف مش كله يشتغل فيها، يشتغل لمده 2 أسبوع.
ففي لهم اجازات يعني، بس ان نحن الطلبه لازم من الاجازات الثلاثه 2 منهم لازم يخلصون، لان في عدد ساعات معينه عليهم. القطاع الخاص مجبر. هي طال عمرك اللي انت ما عملت مجبر، الطلبه يقول انا بجلس في البيت احسن لي. القطاع نفسه مجبر انه لا القطاع مش مجبر، القطاع انت لازم يعني في اغراءات للقطاع للشركات. اغراءات لا قصدك معاشات لهم؟ لا في فتره الانترنشيب ما في معاشات. وللشركات في اغراءات للشركات؟ الشركات يعطون من نفسهم، يقول لك اذا انت جيت انترنشيب عندي لمده اسبوعين انا والله بعطيك المبلغ الفلاني اذا انت عملت في شركه. الطالب المندرج في المدرسه هذه يقدر فيما بعد ما خلص الثانوي يغير رايه ويروح الجامعه؟ يعني انا طالب دخلت هذا السيستم هذا المسار، خلصت هذا الثانوي، بعدين قلت له خلاص ابدا بروح الجامعه بدرس هندسه اروح. ولازم تروح الجامعه، لان نحن عندنا يخلص الثانويه تكمله تطبيقيه او ثانويه فنيه، من بعدها لازم تلتحق الجامعه او كليه. انت هني الحين حصلت على شهاده ثانويه عامه. انتم عندكم نظام كليه تقنيه اللي هي دبلوم؟ لا هي مش دبلوم، هي شهاده ثانويه معادله بالشهاده الثانويه العامه العاديه. ليفل 4. نحن عندنا هيئه نظم المؤهلات الوطنيه، عندنا الكواليفيكيشن فريم ورك، عندنا من 1 لين 10 مثل اليوروبيان فريم ورك نفس الشيء والسكوتش. فمن ليفل 1 لين ليفل 4 هي 4 تطلع ثانويه عامه، 5 هي دبلوم عالي، بكالوريوس، ماجستير ودكتوراه. فنحن عندنا الطلبه اللي يتخرجون يقدرون يدخلون في اي جامعه او اي كليه، لانهم شهاده مقبوله. الشرط انه لازم ينجز المواد الكور اللي هي الاساسيه، ومن ثم هاي الدرجه اللي تاهل ان يدخلون الجامعات. بس عندنا خريج الثانويه الصناعيه يقدر يروح الجامعه؟ طبعا. اي عادي ما عنده مشاكل، كان خريج ثانويه صناعيه تعادل الثانويه العاديه. طيب احد عنده سؤال؟ تجارب. طيب خلينا نسمع تجربه ثانيه. تجارب لا تتعدى 3 دقائق. خلينا نختصر، احنا بس الامارات يعني عندهم واسطه. في احد عنده تجربه؟ في احد عنده سؤال؟ الاخ في التربيه والتعليم. دقيقه. اللي خلص الميكروفون يسكر. اختار تخصص مبكر في التوجه، اختار يعني اختار مبكرا، يعني يصلح للاشياء التقنيه والمهنيه، ولذلك اختار تخصص مبكرا واستمر ايضا، واستمر كذلك في المرحله الجامعيه يكون ايضا تقنيا. هندسيا انت تخصص هندسه؟ لا انت عندك تخصص مثل ما قلت لكم الانجنيير الهندسه، فالهندسه هذا يوجهك انك تدخل الهندسه، هندسه بشتى، هندسه ميكانيكيه، الكترونيه وكذا وكذا. اذا انت دخلت في جانب الاي سي تي اللي هي علوم الحاسوب وكذا تقدر تدخل، بس في النهايه ما في مانع اذا انت مثلا تخرجت من الثانويه عندنا والله شفت عمرك انت في الحاسوب مبدا هناك تبغى تحب تدخل الكتريكال او الكترونكس اللي هي الهندسه تقدر، ما في مشكله، عشان شيء هي توجه وليس تخصص. تمام. طيب الان خلينا نسمع تجربه ثانيه بس مختصره. الله يجزاك خير، تفضل. 3 دقائق. اي جهه تربيه التعليم؟ انا حاتكلم عن جامعه نايف اقليه في كليه الزراعه الاهليه، وهي حقيقه كليه هذه خاصه. احنا كنا نستقبل ولا نسمع حقيقه خريجي كليه التقنيه الدبلوم يعملوا ماجستير ياخذوا بكالوريوس. صحيح. واحنا حقيقه حرصنا على انه نساعد طلابنا خلال السنتين الماضيتين، عملنا هذا المجال من نتحقق وقلنا ان شاء الله في الطريق. طبعا انا قلت الرياض، لكن احنا ايش سوينا؟ الخريجين نحرص انه نعطيهم دورات مهارات الحياه لها علاقه بالسيره الذاتيه، القابله الشخصيه. سوفت سكيلز. نعم، اعتمدنا ماده عن رياده الاعمال اعتمدنا من الكليه، وتعرف ان القطاع الخاص بسرعه عشان نجمع الزملاء وانا يعتمدوا وانا اعتمد عن عندي ونرفع الزملاء وان شاء الله بالطريقه الالكترونيه. برضو احنا عملنا مع معهد رياده، اعتقد ان كلهم تعرفونه، على اساس انه ندعم الطلاب وهم يجوا يعطوا محاضرات للطلاب عندنا على اساس انه يأهلوهم او يحفزوهم بالاحرى على انه هم يستفيدوا من هذا البرنامج. احنا برضو عندنا تسويق المشاريع، مشاريع الطلاب اغلبها تطبيقيه بالذات في هندسه الحاسب، وحتى حقول المعلومات برضو يكون لهم مشاريع تسويق التسوق. ما يتعلق يشاركوا معنا، حرصنا على انه يعني نقطه محدوده، لكنه شركه الكهرباء والاتصالات حرصنا ان ندعوهم يشاركوا بحضور حفلات ومشاريع تخريج الطلاب.
وكذلك حاولنا نعمل علاقات معهم على أساس أنه مشاريع الطلاب وفق حاجات الشركات اللي في المنطقة اللي عندنا، ومش كده وبس، حرصنا أن يكون فيه يعني ممكن يكون مشرف أكاديمي أو على الأقل مساعد على أساس أنه يكون يتابع مع الطالب الآخرين. التدريب العملي برضه أطلناه على أساس أنه بالإمكان للطالب أنه يشتغل في إحدى اللي له علاقة، وحتى بتحفزه على يتدرب في جهة عمل ربما تساعد فيه هذا. ما يتعلق بالتدريب العملي احنا عملنا يوم مهنة عندنا في الكلية، الجامعة عندنا يوم مهنة أكبر، أيام المهنة على مستوى المملكة بعض الشركات، نحضر حتى احنا طلابنا في أحيانا يوم المهنة حتى في أمريكا المشهور في نشارك على أساس نستقصد وإذا في الوقت نسوق حتى لبعض الشركات. الله تكافئ. شكرا. يقصد إنه هذه الأشياء فرضتها الحاجة، لكن بفضل الله حققت نتائج إيجابية. شكرا. شكرا يا أخي، الله تكافئ. طيب. تعليق بس. طبعا أيام المهنة هي تستغل للتوجيه المهني، ليس لهؤلاء الطلاب اللي حضروا يبحثون عن الوظائف فقط، لكن حتى لطلاب التعليم العام عندما يأتون يرون ما هي الفرص التي تنتظرهم في مثل هذه التخصصات. هذا يعتبر فرع من التوجيه. هذا ما يفترض وهو ما يحصل إن شاء الله. طيب. تجربة أنا أعتقد في أحد عنده تجربة إضافية؟ قطر، عمان؟ عمان، الإخوان في عمان أو قطر. الكويت أو الكويت. في أحد عنده تجربة؟ قطر. تفضل يا أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة المزودي يتكلم عن تجربة الإمارات، ولو أن معظم التجارب تكون متشابهة في المملكة العربية السعودية، مثل التدريب الفني، وكذلك في الكويت اللي هي العامة للتدريب، وكذلك في دولة الإمارات. ولكن في بالنسبة للمدخلات اللي هي الصف التاسع كان في تجربة في الكويت مع الجانب الألماني وشركة الجائزات بخصوص الدول سيستم. وأنا كنت في جولة تقييمية قبل فترة بسيطة بناء على وزارة الخارجية الألمانية بخصوص اللي هي قضية الإرشاد الأكاديمي ونظام الدول سيستم، وهو إدخال الدراسة مع المهن وإخراجها في نظامين تعليميين متوازيين. طبعا النظام في ألمانيا بيحمل نظامين، وهو النظام يسمونه النظام الأكاديمي الجامانيزيا، والنظام الثاني وهو يسمونه النظام المهني أو الهبشفولة. القضية اللي صار تحول هذا النظام إلى أنه كان في عبارة عن وجبات التدريب الميداني أثناء الكورسز، يعني كان الكورس عبارة عن شهر بشهر سكوتشنج، ما كان في نظام يسمونه النظام الدراسي الفصلي، بل كان عبارة عن لايك ساندويتش كورسز اللي هم يعني هم نسميهم معشقة بالعربي باللغة العربية، اللي هي كورسات عبارة عن نظرية تتخللها تدريبات ميدانية في شركات أو متخصصين اللي هم متوقعين معهم مصداقيات بخصوص الدول سيستم، بحيث أن الخريج هذا ممكن يخدم في المؤسسة لأنه يكون يخدم أهدافه. والخريج يبدأ طبعا في أول 3 فصول دراسية يعتبر نظرية بحتة من أصل 6 فصول، ويبدأ في الفصول ال3 الأخيرة من دراسته يسمونه النظام التأهيلي ما بين التعليم، لأنه يكون هو قد حصل على المعطيات الأدنى في التعليم، كان مثلا في الجنرال سكيلز لايك الميكانيكا. أنا طبعا كان شغل هندسي بحت يعني، لأن معظم الأشياء هذه تكون عبارة عن اللي هم الليبر اللي يشتغلون بيديهم. التجربة هذه نوعا ما نجحت، ولكن كان فيها مشكلة أخرى يعني صاحبتنا، وهي قضية أن النظام كذلك التوظيفي يمكن في معظم دول التعاون يختلف عن نظام التوظيف في أوروبا، وهي أن الرعاية للمؤسسات التعليمية عندنا هي رعاية حكومية، والنقد نقد حكومي، والمادة مادة حكومية. بينما في الدول الأوروبية نتكلم خصوصا يعني نتكلم أصحاب الفكرة هذه وهي المجال الألماني، هي أن الشركة هي ترعى الانستيتيوت، يعني الانستيتيوت هي باسم الشركة نفسها، بمعنى
لو خلينا السيمنز سكول، فالسيمنز سكول هو الطالب يلتحق بسيمنز ولا يلتحق بنظام تعليم يتبع وزارة التعليم في الجمهورية الألمانية الاتحادية. التجربة احنا قدرنا ان احنا نتوافق بطريقة مختلفة نوعا ما. احنا اعطينا الدعم الحكومي لجزء من طلبتنا بالنسبة للمعاهد، بالنسبة نتكلم عن المعطيات الأساسية الأولانية في التدريب، وأخذنا المكافآت بناء على عمل الطلاب في مجال التوظيف في الشركات مقابل عملهم، لأن الطالب كان يعمل 6 أشهر من السنة في الشركة نفسها مقابل 6 أشهر أخرى بما فيها إجازاته في المجال التعليمي، فكانت المكافأة مزدوجة ما بين الشركة وما بين، لأن الشركة إذا قدمت مكافأة حاسبت بجد، أعطت الأمر، أعطت الحضور والإنصراف حقه، فكان الطالب يعتبر موظف لكرته الوظيفي ولا أموره ولا مكافأة بناء على وظيفته. من تميز منه يبدأ يدخل شركة مباشرة، لأنهم أكيد بالأخير احنا نعمل لهم معارض زي المعمولة هنا، تبدأ الشركات تجذب عدد من العمالة، لأن في عندنا قانون العمالة الوطنية لابد من وجود 25% من العمالة الكويتية لأي مشروع، ولا المشروع ما راح يقدر يدخل المشاريع الوطنية، فلذلك الشركات كان يعني تحاول جذب أكبر عدد من الطلاب في مشاريعها، خصوصا أنهم دخلوا معهم enrollment في التجربة. شكرا جزيلا، خلاتك العافية. شكرا، وتجربة ثرية جدا لأن احنا نستفيد منها حتى في توصية. فعلا أغلب التجارب العالمية بنيت على مشاركة القطاع الخاص، ونحن نحاول أن نطبقها على القطاع الحكومي. تلبس لباسا آخر. نشكرك. الآن طيب تجربة 3 دقائق مع قطر. هذه تجربة هذه الكويت. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. معدل الخمس. طبعا التجربة اللي في قطر تقريبا مشابهة للتجارب اللي موجودة في دول الجوار، لكن بحكي عن تجربة يعني قامت بها مدرسة قطر التقنية، وهي مدرسة تجمع في الحقيقة بين منهجين، منهج الأكاديمي اللي يتبع وزارة التعليم، وهناك منهج تقني متبناه قطر للبترول، وقطر البترول هي داعمة للمدرسة، والمدرسة في الحقيقة تحت مظلة وزارة التعليم. الطالب أول ما يدخل المدرسة طبعا هو مثل ما ذكرنا عنده منهجين يدرس، منهج أكاديمي، وهذا المنهج الأكاديمي يؤهل الطالب بعد أن يتخرج من الثانوية أن يلتحق بدراساته العليا. وهناك منهج تقني الطالب على أساسه يتخير تخصص من التخصصات الموجودة اللي تدرب في المدرسة وتدرس. هذه التخصصات في الحقيقة بنيت على احتياجات سوق العمل في قطر. فتحت هذه التخصصات بناء على احتياجات السوق المحلي في قطر، فهناك 8 تخصصات مختلفة في البلد. فالطالب يبدأ يدرس الدراسة الأكاديمية، ويدرس أيضا بالإضافة إلى الدراسة الأكاديمية يختار تخصص من التخصصات ويبدأ يخصص على منهج التيف، مؤسسة التيف الأسترالية، فيتخرج الطالب بشهادتين، شهادة ثانوية عامة وشهادة تقنية دولية من مؤسسة تيف الأسترالية. مثل ما ذكرنا أن الشهادة الثانوية العامة تؤهل الطالب أن يعني يكمل دراسته، الشهادة التقنية تؤهل الطالب أن ينخرط بسوق العمل على طول يعني مباشرة، لأنه بيكون عنده الأساسيات التقنية الموجودة اللي يدرسها على مدار ال3 سنوات. طبعا أول ما يدخل الطالب في المدرسة عنده تقريبا لمدة شهر عنده البرنامج التعريفي اللي يمر عليه من خلال التخصصات كلها في خلال شهر واحد، وبناء على المقاعد الموجودة المحددة لكل تخصص يعطى الطالب اختيارات 3 اختيارات بين التخصصات، فإن لم يجد الاختيار الأول فالثاني فالثالث إلى آخره.
الطالب أيضا خلال السنة الأولى أو خلال السنوات كذا الثانية والثالثة تكون هناك زيارات ميدانية للعمل قطاعات الدولة المختلفة، بالإضافة إلى زيارات قطاعات العمل نفسهم للمدرسة للتعريف بالوظائف الموجودة والتخصصات الموجودة. فهذه الأشياء تدار هذا البرنامج يدار على مدى ال3 سنوات. بالإضافة إلى ذلك المدرسة تتبنى سنويا عمل يوم مهني تجمع فيه جميع القطاعات في المدرسة و يعني تعطي الفرصة للطلبة لمقابلة جهات العمل، ونفس الشيء تعطي فرصة لجهات العمل للتعرف على الطلبة، لأن خلال هذا المعرض المهني هناك معرض يقام على هامش هذا اليوم المهني، فتعرض أعمال الطلبة، تعرض مشاريعهم، لأن الطالب يشتغل على هذا المشروع ويطبق المعايير اللي يدرسها، ثم يأتي ببناء مشروع متكامل، فيأتي في آخر السنة يعرض هذا المشروع على الشركات، فيكون هناك مثل ما نقول تفاعل بين الشركات وطلبة المدرسة. هذا كله على التعليم العام يعني في الثانوية. أنا أتكلم لك لأن هذه المدرسة تجمع بين التعليم العام والتعليم التقني. كم مدرسة في قطر؟ هي المدرسة الوحيدة التي تقوم بهذا العمل، تجمع بين التعليم العام والتعليم التقني. مثل ما ذكرت يتخرج الطالب بشهادتين ويكون دارس منهجي في خلال 3 سنوات. والله مثير للاهتمام. الله يعطيك العافية. طيب نبغى تجربة أيضا. لا خلينا نوقف، معلش احنا ما من ساعة باقي. أقل من ساعة. في توجيه إن ننتهي قبل 3. طيب نخلص 3 يعني. تجربة المملكة العربية السعودية. في أحد عنده تجربة؟ تجربة المملكة العربية السعودية. معنا الأستاذ سعد العويسة، أخوان بسم الله الرحمن الرحيم. TVTC طبعا. طبعا تجربة المملكة العربية السعودية باختصار في مؤسسة عامة التدريب التقني المهني. أحد الأهداف الأساسية التي تأتي المؤسسة ممثلة طبعا فيها أن لابد يكون هناك مراكز توجيه موجودة في الكليات والمعاهد تساعد أبناء المتدربين والمتدربات بحيث أنهم يتخذون مسارات مهنية تختصر وتساعد على اختصار المدة الزمنية، وكذلك يكونون متوائمين مواءمة مع سوق العمل. فمن ضمن الأشياء اللي عملناها اشتغلنا على برنامج حكمناه وتعبنا فيه صراحة مع الخبراء، واشتركنا طبعا عدة جهات في المؤسسة، برنامج تخصصي مناسب بحيث المتدرب أو المتدربة لما يقبل طبعا هو بعد الثانوي أو بعد المتوسط للمعاهد والكليات، فيدخل في البرنامج هذا أو يقوم بأداء الاختبار هذا أو الأداة، ويساعد على أنه يختار أو يقرر القرار المهني المناسب. يعني فعلا حصلنا نتائج إيجابية من نفس البرنامج. هذه الأداة ساعدت الطلاب المتدربين والمتدربات كذلك على أنهم يكونون في الأماكن، يعني كان في هدر في تغيير التخصص، فساعدت البرنامج هذا أو الأداة على أن يكون يقلل من التسرب أو تغيير التخصص. كذلك في برنامج طبعا نقر السنة اللي فاتت مع المؤسسة ووزارة التعليم أن يكون برنامج تعليم وعمل أو يسمى برنامج تأهيل مهني طلاب الثانوية. ارتئينا أن طلاب الثانوية جيد لو يخوضون التجربة عندنا بالكليات والمعاهد، فالطالب من حقه أنه يأخذ مقرر أو مقررين. طالب الثانوية يتكلم أو طالب الثانوية يدرس عندنا كهرباء أو إلكترونيات أو تبريد أو إنتاج، التخصصات المتاحة، بحيث أنه يتعرض إلى خبرة مهنية تساعده فعلا يكون عنده نضج مهني، وتساعده بعدين لما يتخرج يا اما يجي كمسار قرار يجي للكلية التقنية أو للمسارات الأخرى التعليمية. نعطي عليها شهادات، مثلا إذا أخذ مقررين متلاحقين يأخذ أنه مؤهل مهنيا لممارسة هذه المهنة سواء في الكهرباء أو في الإلكترونيات أو في الإنتاج أو غيرها من التخصصات المتاحة. كذلك كمراكز توجيه نقيم يوم مهنة وتوظيف بشكل دوري
بحيث أنه نعرف خريجينا وكذلك الطلاب الموجودين في الكليات أو في المجتمع على نربطهم بالشركات والمؤسسات بحيث يكون في هناك علاقة تفاعلية. آخر شيء اللي ارتئينا واللي ذكر الدكتور كذلك ريادة الأعمال. دخلنا ريادة الأعمال في الموضوع هذا بحيث أنه يكون أحد المسارات المهنية لما تكون الوظائف لأي متغيرات اقتصادية يكون عنده مسار بحيث أنه يساعده ما نقلل قضية البطالة ويكون عنده القدرات والمهارات بأنه يتخذ قرار في هذا المجال. هذا بشكل عام. شكرا جزيلا، الله يعطيك العافية يا أخي. طيب عمان موجودين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. السلام. ترى انا لا امثل عمان. كيف؟ انا مدير اداره التعليم في الامانه العامه للاستعاره. الامانه. اي نعم. فانا لا امثل عمان، انا امثل الامانه العامه للاستعاره. اوكي، ممكن حتى لو اني اعرف شيء فعلا اقوله لانه امثل. طيب الله يعطيك العافية. طيب خلينا نستفيد من الوقت، إذا كان في أحد عنده سؤال تفضل. بعد نقول السؤال بالعربي بعدين برجع. بس احنا على اساس البرنامج بقي عندنا تقريبا اقل من نص ساعه، سؤال واحد 25 دقيقه. اوكي، بنفتح المجال 5 دقائق للاسئله ثم نكمل الورشه مع الدكتور ثم ناخذ النتائج في اخر الورشه. في سوق العمل السعودي الان عندنا تخصصات عليها اقبال جدا كبير، وفي تخصصات الان عنها عزوف بعض الشيء. يعني مثلا وهذا الشيء لا يعلمه الطلاب. يعني مثلا عندنا على سبيل المثال في التخصصات التقنيه عندنا تخصص التبريد والتكييف، عدد الفرص الوظيفيه فيه اعلى من عدد خريجين الكليات، وهذا عن رقم نقلا عني انا، يعني عن واقع وتجربه. هذا واحد. بالنسبه للتخصصات الاداريه تخصص التسويق برضه في اقبال عليه جدا كبير، وفي عزوف بعض الشيء من الطلاب عنه. طبعا هل من الصح اننا نبني قبولنا على هالشيء، او من الصح اننا نخبر خريجينا بالكلام هذا قبل يدخل؟ يعني قبل تدخل ممكن نسوي كونفرنس مع المتدربين هذول او المقبلين على البرامج التدريبيه، وبعد ذلك نبني. دكتور هولي, I would like to ask you please firstly about the labor market in Saudi Arabia. We have 18 majors in TBTC. For instance, air conditioning plus marketing major have more than it's required more than any other majors in the labor market just now in Saudi Arabia. Shall we build our acceptance program on that, or shall we talk to our students? They are not already involved. No, they would like to involve. Before that, we should let them know, okay, we have several majors, but we have a high requirement from the labor market on these majors especially. What do you think? I think you should definitely give people information about what jobs are most popular at the moment and what employers are looking for. So if there's a big growth in a sector, especially if that's not very apparent to young people, because it's not a sector they necessarily think about or hear about, then it's very important, I think, to tell them that this is something that is recruiting. I think ultimately we give them the information and they make the choice. So you should say, well, there are all these opportunities. This is the one that's really popular at the moment. The danger with that is that if you tell everybody to go over there, then you end up with oversupply. And so you do need to be quite careful about that in the way that you use career guidance to do that. But I think we need to give people information. But we also need to, I think the stories that we tell them about what's happening in the labour market need to be sort of subtle enough that we can say, well, this is growing at the moment, but we think this one might be growing in 5 years' time. And so we need to have some trend data as well as just kind of current data, because it may be that there's a short-term boom in a particular industry, which then goes back down again, and you then train everyone to do something which you don't need anymore. So it's subtle, but I think the clearer we can be about what's happening in the labour market, the better the decisions that young people will make.
يعني كان بشكل واضح انه نحتاج ان نعطي الطلاب فكره واضحه عن سوق العمل، وين المتطلب الان او متطلب بعد 5 سنوات، اي قطاعات الان قاعد تنمو، اي قطاعات عليها طلب اكثر. هذه يعني هذه المعلومات يجب ان تكون متاحه للطلاب، وايضا بس في نفس الوقت ما تكون يعني في توجيه كبير، لانه ممكن في لحظه يصير في يعني سواء كان تغيير او نفس القطاع يصير مليان بسبب انه احنا دفعنا الناس لهذا بطريقه او باخرى. وانا اعتقد انه واحده من الوظائف، يعني واحده من وظائف المرشد المهني انه يكون زي الحساس، زي المونيتور في سوق العمل، هو قاعد يقيس انه وين في طلب اكثر، وين في عرض اكثر، وين في غير مطلوب. وهذه المعلومات ايضا كمان تصل للطلاب، يفترض تصل لصاحب القرار عشان يفتح فرص اكثر في هذا المجال. الحقيقه احنا عندنا مشكله في المونيتور هذا الحساس، احيانا يصير مفقود الرابط ما بين سوق العمل والجامعات، خاصه في الجامعات، فيصير مقرر يعني مدير الجامعه او اصحاب القرار في الجامعه قد يقرر حسب ما هو متاح له من ميزانيه، وليس على حسب ما يحتاج السوق. فاعتقد هذه واحده من وظائف المرشد المهني الجديده، يمكن ما كان مألوف زمان نسوي كذا، انه هو يوفر معلومات ليس فقط للطلاب وانما لصانع القرار، يقول له ترى الامور ماشيه، قاعد تفتح اكثر في هذا المجال، افتح وسع التخصص او زيد عدد المقاعد، او هذا المجال الامور قاعد تقفل فيه فخفض عدد المقاعد. اعتقد المونيتورنج هذا هو او المراقبه هذه او المناطره زي ما يقولوا من وظائف المرشد المهني. questions اسئله؟ نبغى اسئله يا اخوان لانه بناخذ 10 دقائق. تفضل يا اخي. كنت سألت سؤالي في البداية عن التجربة البريطانية، هل الطالب اللي يزور الجامعة ويشوف المسارات أكثر سوق العمل فرص بالنسب وبالأعداد على مستوى وأي مرحلة؟ في أي مرحلة؟ في أي مرحلة؟ No, in UK, where when students start to decide about his college major, is it in second grade of secondary school? So the process in England, and it is slightly different in Scotland actually. In England, the process is that young people will start to make choices about which subjects they're studying at the age of 13, and so they will then choose a set of qualifications at 13, and they'll then choose advanced qualifications at 15 and 16, which will generally still be pursued at school, although some will move into the vet sector at that point. And then at 18, they will then choose, 17, 18, they will then choose university. So it's very, I would say it's very common for young people to not have made a choice about the subject that they're going to study at university, or even whether they are going to go to university or whether they're going to pursue a vet route at the age of 16 or 17. So no, they're not making choices very early. What they are doing is starting to make some subject choices that begin to narrow their options. So one of the examples that's often used is if you want to be a doctor, a medical doctor, then you have to take all science subjects so you have to choose when you're 13 that is something you want to do. But there aren't very many occupations that are like that, where such a specific set of choices are important at such an early age. So most people aren't really making those choices until they're 15, 16, and then finally when they're 17, 18. يعني هو زي ما يقول ليس اختيار مسار، وإنما يقوم في عمر 13 على تحديد بعض المواد اللي يصير يدرسها أكثر، وهذا يضيق الخيارات أمامه. فمثلا لو حاب يصير طبيب فهو يختار المواد اللي زي الأحياء وغيرها اللي تأخذه للمسار الطبي. في سن 16 17 يستطيع إنه يختار شيء متقدم. 15 16 he choose advanced qualification. في 15 16 في 17 ما بعد يستطيع يختار التخصص الجامعي. Can I just say one more thing actually, that we produced a report a couple of years ago looking at this, and one of the things we said was that it was actually really important that they had career guidance throughout
that period, but particularly that they had personal career counselling when they were making those choices. So at 13, at 15 and at 17, they should really be having a career counselling interview to help them talk through those choices. So whenever there are important educational and career choices, that's really a good time to be doing some career counselling. نعم، هم يتعرض للتوجيه المهني في أحد هذه المراحل، سواء 13 15 17 في مراحل الاختيار. تفضل. من الذي يمارس الإرشاد المهني؟ ما هي مؤهلاته؟ ما الأشياء اللي حتى يحصل على يكون مهيأ في يعني تطبيق الإرشاد المهني على المسترشدين؟ قصدك في المدارس ولا في أي قطاع؟ يعني who is in charge of doing career counseling or career guidance in schools? So within the school, the responsibility is held by the school. So the school has to organise career guidance, and it has a legal responsibility to do that under the Education Act 2011. So they have to provide it. It's ultimately that the school principal, the head teacher, makes the decisions, but then they will usually delegate that down. And what we've been arguing recently is that it's actually important for schools to appoint what we're calling a careers leader. So somebody who's in charge of careers, who runs careers as a head of department. So, and then they may well have a careers advisor who works underneath them as well. But yeah, so it's the school's responsibility, and then the school has to identify somebody within the school who leads it. Are they teacher in the same school? Yes. They're either a teacher or a careers professional who's trained. So that's a separate qualification from the teaching qualification. I mean, recruited from outside? Sometimes we have, so one possibility is we have people who schools will recruit in somebody just to do careers work, but increasingly it's somebody who's employed by the school. So internal. I mean, not choosing a teacher, then give him a training and then start to work in that. Sometimes. I mean, it works in a variety of ways, but sometimes it will be built on a teacher with additional training. Other times, someone will be employed specifically to do the job. يعني هو مسؤولية مدير المدرسة، وصارت مسؤولية قانونية من 2011، صارت مسؤولية قانونية على مدير المدرسة إنه ينظم عملية الإرشاد المهني، يكون في شخص هو بسموه قائد المهنة أو كارير ليدر، قائد المهنة أو قائد الإرشاد المهني، اللي تحته يكون المرشدين المهنيين. أنا كنت سألته إنه هل هو يكون معلم في نفس المدرسة؟ ممكن يكون معلم يدربوه، ممكن يجيبوا أحد من برا كمرشد مهني يقوم بالعملية هذه، بس هي مسؤولية مدير المدرسة إنه ينظم هذا العمل. السلام. ودي خبير يفسر لي خريجين الجامعات والكليات لما يتوظفون في مجالات غير تخصصاتهم، إيش تفسيره كخبير؟ No, why some students recruited or get job in different than what they studied, different than what their college major? So, I mean, that will vary across different countries. So, in England, it's very common for people to be recruited. So, graduate recruiters recruit people with a degree without a lot of, they don't particularly care what your degree's in. I mean, there are some exceptions to that. Sometimes they want people with good mathematics, for example. But in Germany, it's much more common for there to be a very strong relationship between the major that you take and then the job that you do. So that does vary across different countries. But in England, the idea is that if we've trained graduates up to a certain level and they've got good transferable skills, a broad education, that then to recruit them into organisations as managers and leaders and so on, they should be able to do that regardless of their degree subject. And the government are happy with this? The government in England would like more people to do more vocationally focused subjects, so they would like them to do more science and maths and those kind of subjects.
but there's not a big agenda to change the balance of degree subjects in the UK. هو يقول إنه في تباين في الدول الأوروبية في هذا الموضوع. في بريطانيا أو في إنجلترا في يعني طلاب بشكل واسع يشتغلوا في عمل غير اللي يدرسوه، بينما في ألمانيا في علاقة أوثق بين الطالب اللي يدرسه واللي يشتغل فيه. مجرد نظرتهم في بريطانيا مجرد انك دربت الطالب على المهارات المتنقله هي transferable skills وصار عنده مهارات معينه يقدر يروح للسوق ويشتغل في اي عمل هو يحب يشتغل فيه. ما تعتبر مشكله؟ انا سالته انه الحكومه ما عندها مشكله في الموضوع، يعني هم الحكومه تركز على انه تاخذ الطلاب للفوكيشن للتعليم المهني اكثر. يمكن هذا الشيء اللي يركزوا عليه اكثر من هذا الموضوع. نعود إذا كان يقفل الورشة presentation. هو anything you want to present point. Are we finishing? Yeah. Within 6 or 5 minutes. Okay, shall I just say a few things to finish up? Yeah. So, I mean, I hope today's been useful to you. I think what we've been talking about has moved between levels, and I think there are some conversations we've been having which are really at the policy level, and so I think what we've said is that governments really need to set the framework within which colleges and schools act, and that's about saying that career guidance is important, that everyone should be providing it, and probably setting some basic standards for it. And I think that's a really important level. And then the second level that we've been talking about is, well, if you're in a college or a school, what do you actually do? And what I've been trying to get across is that career guidance is increasingly a learning activity. It's about thinking about what you want young people to learn, about having good, high-quality professionals who can deliver that, and then about giving them learning opportunities. And I think one of the things I've tried to highlight is the importance of actual real contacts with the labour market and real contacts with the world of work. And that might be through information, the provision of information about what's happening, but increasingly it's about experiences and experiential learning. And so I think that's what hopefully some of those messages are useful to you in your context. I'd be really happy to talk further, but also for you, I've got cards and so on, so if people want to take a card and contact me, because I think I can potentially link you up to the sort of wider international communities that are thinking about some of these things. إن إحنا خلال الجلسة يعني هو يتمنى أن تكون الجلسة مفيدة، وخلال الجلسة حتى نقلنا من مراحل أو يعني طبقات الحديث عن التوجيه المهني، من إنشاء السياسات العامة إلى التنفيذ على أرض الواقع في الجامعات والكليات. يعني على مختلف الطبقات حاول يتكلم عن موضوع اختيار التوجيه المهني، ويؤكد على أنه هي نشاطات تعليمية. زي ما قلنا هو حدد الأشياء لازم يتعلمها الطالب، وبعدين نعرضه لهذه النشاطات التعليمية، وأيضا نوصله أو تكون إحنا جهة الربط بينه وبين سوق العمل من أجل يحصل على معلومات عنه يستوعبه، وبالتالي يتخذ قراراته المهنية. أي واحد يحب يتواصل مع الدكتور هولي ممكن الآن يأخذ كرته، إذا يحب يسأل عن شيء إضافي أو يحب يوصل لجهات إضافية. تفضل.